السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم عند خالتي زبيده. زازو كيقول لكم رمضان مبارك سعيد، ياك زازو؟ سمعتوه؟ نبداو الوصفة ديال اليوم، راه تا هو غيصاوب معايا. مرحبا. حط لي هنايا الورقه، اجي نوريكم شنو غندير بها. غنقطع طريفات صغيورين. هانتوما غندهنها بشوية الزيت بحال هكايا، وغنديرها في هادو، نعمرهم غير شوية ماشي بزاف. بحال هكا. غندير الحشوه. donc عندي هنايا جوج بيضات، ها وحده ها جوج، نخلط، نزيد معاه السكر، نزيد السكر، ندير واحد 3 المعالق ديال السكر، ها واحد ها جوج ها 3، داكشي على حسب الذوق. غندير الزيت، غندير 3 المعالق، 1 2 و3 المعالق الزيت، وكنخلط عاوتاني بحال هكا. غندير عصير الحامض 3 ديال المعالق، 1 2 وها 3، voilà عصير حامض الليمون، ونخلط. وغنزيد 3 المعالق كبار ديال الدقيق، 1 2 3، وغنزيد معاهم خمارة ديال الحلوى تاع الشيا، ونخلط كلشي. وها الخليط عندي واجد. كي جا؟ ها. دابا غنعمر هاد les moules ديالي هكا، غادي نبقى نخوي فيهم هاد الخليط هذا، 1، المهم غنبقى نخوي غير بشوية بشوية، voilà. هانتوما كيفاش عمرتهم. ودابا غندخلهم الفران من الفوق ولتحت على تقريبا واحد 20 دقيقة صافي.